هو يا ماما من النبي اللي عاش 950 سنة وأول نبي بنى سفينة. ده سيدنا نوح عليه السلام، نبي عايش 950 سنة يدعو قومه وما استسلمش ولا تعب ولا قال كفاية. ده عمر طويل أوي يا ماما. طويل ومليان صبر. تخيلي تعيشي عمرك كله تقولي للناس ربنا واحد اعبدوه وما حدش يسمعلك. ده كان حال سيدنا نوح، كان يقف وسط الناس وصوته يتعب ويحاول مرة واتنين وألف ويقول يا قومي اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهما كان بيعملوا إيه يا ماما؟ كانوا بيسدوا ودانهم وبيضحكوا عليه ويرموا عليه التراب، لكن سيدنا نوح ما زهقش، نهار وليل وفي السر وفي العلن 950 سنة بيدعو لهم. يمكن قلب واحد يلين معاه، بس ولا واحد. طب هو كان عايش لوحده؟ لا، كان عايش مع أسرته، بس حتى بيته كان امتحان بالنسبة له. زوجته كانت عايشة مع نبي وبتشوف صلاته وبتسمع دعائه، بس قلبها كان بعيد. كانت تقول للناس ما تصدقوش نوح، ده راجل غريب، وتستهزأ بكلامه. قريبة منه في البيت بس بعيدة عنه في الإيمان. وعشان كده ربنا علمنا إن القرب من الصالحين لوحده ما ينقص. وبعدين إيه اللي حصل يا ماما؟ في يوم جاله الوحي، ربنا قال له اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. فل؟ يعني سفينة في الصحراء. أيوة، ولا بحر ولا نهر. بس نوح ما سألش ليه، ما قالش ازاي. مسك الفاس ونشر الخشب ودق المسامير وبنى أول سفينة في التاريخ. والناس تعدي وتضحك، يا نوح اتجننت، فين المية اللي هتمشي فيها السفينة؟ وهو يرد بهدوء إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. اللي ماشي ورا أمر ربنا عمره ما يخاف من ضحك الناس. والمطر نزل فعلا؟ السما غيمت والريح عليت والأرض بدأت تطلع مية من كل مكان. نوح نادى المؤمنين وركبوا السفينة من كل ذكر وأنثى. الموج بقى عالي جدا زي الجبل، والناس اللي كانت بتضحك عليه دلوقتي بقت بتجري وتصرخ. سمعت اللي ابنه مركبش. أيوة، نوح شاف ابنه بعيد واقف لوحده، ناداه بقلب أب مكسور، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. الابن قال له بثقة الجبل هيحميني. نوح رد لا عاصم اليوم من أمر الله. ثواني وموجة عالية فرقت بينهم. بعد أيام طويلة المية هديت والسفينة استقرت على جبل الجودي. نزل نوح واللي أمنوا معاه، وكانت بداية جديدة وحياة مليانة شكر. هو كان نبي خسر زوجته وخسر ابنه، بس ما خسرش إيمانه. يعني رسالة سيدنا نوح الصبر قوة والطاعة نجاة، ولا واثق في ربنا حتى لو الدنيا كلها ضده هيكمل ويوصل. بالظبط، الإيمان هو اللي نجاه. الحكاية اللي جاية عن مين يا ماما؟ عن نبي واجه مدينة مليانة فساد، نبي قلبه كان نظيف.